مرحبا. اليوم عندنا تصوير فيديو حتى نشره على برنامج التيك توك. طبعا هذا الفيديو طلبوا من عندنا المتابعين نخلط عطرين ونشوف النتيجة حلوة لو مو حلوة. تعالوا وياي خلينا نشوف شنو هالعطور، تعالوا وياي. هذول العطور، عندك العطر الاول دنهل ديزاير والعطر الثاني دنهل احمر. راح نخلطهم الاثنين ونشوف النتيجة حلوة لو مو حلوة. ما يبكي حرام يطوب ريته هواه، ما عنده حسين آخرته لوين. وهنا بعد ما كملت الخلطة شو نسوي؟ نخرشها بدينا، خلينا نشوفها حلوة ولا لا. الصراحة نقدر نقول عليها حلوة، نعطيها تقريبا 65%، بس حاليا ما نقدر نحكم عليها، لازم ننتظر فد نص ساعة ونشتمها بعدها طيبة لو لا، والنوب نعطيكم النتيجة النهائية. شباب وبنات اللي ما متابعني على التيك توك خليه يدخل ويتابعني، بس يدخل يكتب كرار الاسمراني راح يطلع لك فيديوهاتي ويتابعني. هسه اللي يردون يعرفون اسعار الجملة تعالوا خليني اقول لكم ويا شركة تاخذي، تعالوا وياي. شوفوا شباب، عندكم مثلا العطرين من شركة اسانس الفرنسية، من ناحية الاسعار اثنينهن سعر 15000، هذا 15 وهذا 15000، هذن 100 مل، شوفون 100 مل، هاي اسعارهن بالجملة. وهسه راح اعطيكم النتيجة النهائية. شباب الخلطة راغيه وتستحق تجربوها، اللي عنده سؤال خليه يكتب لنا بالتعليقات وان شاء الله راح اجاوب على جميع اسئلتكم. لا تنسون تشتركون بقناة اليوتيوب حتى توصلكم فيديوهاتي، وتحياتي لكم كرار الاسمراني.